زينب، روحي روحي طلعي على الطوموبيل. خزرت مرة خلاص. عاودي شوفي، صفري صفري كي الحنش. ما بقى والو في هاد المرميطات. شوف مع باباك، انا نهار كامل وانا قاعدة نستنى فيكم وهو رايح جا الكوزينة. انا كي نجوع ناكل ولا نشارشي، هذه واحدة منهم. لا لا، كول برك. كي عرفتي هكذا كنتي طيبي بزيادة وخلاص. مازالها في بلاصة. وعلاش هنا restaurant؟ وراسكم غير راح داك الوقت، غير لازمكم تزيروا ceinture. وعلى سيدي نزيرو ceinture سي؟ على خاطر صوردي اللي يدخل هاد الدار يروح للمرميطه. شوفوا شوفوا يرحم باباكم، هادي دار؟ هيا واجبوني. واش بها هادي؟ يما ها. نقول لك واش خصها الدار هذه. نقول لك. يقول. بيانو. بيانو. تعرف واش يخص في هاد الدار السي؟ انا اللي نفسر لكم العلوم. يخص réveil كبير اللي علقوه اللي يخرج منه ذا coucou coucou. اضحكوا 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 اضحكوا. هيا بركاو من الصمطه ديالكم. مراد الفنيان انت اللي زعفتها. ها انت روحي كوزينه. oui هي بدات وديري لنا اومليت. ها. بوس عينك. خلاص. ايه، وانا اللي حبيت نعليهم قدام الناس. فاميلة العرايا يقعدوا عرايا misérables. ايه، حتى بناتي ولاو يتمسخروا بيا. على بالك واش قالت لي مليكة ديك النهار؟ قالت لي عندي بيفي قديم الا حبيتي نعطيهولك. ليا بيفي قديم. هاو بنتك راه واش من عيب فيها عطاتك بيفي؟ قديم اكثرش، قديم قديم. قديم قديم. ايه. non ما يجوزش، عيب كبير. خليها نتلاقى بها ان شاء الله. شوف والله نغسلها، هضره ما تتصلحش هضره تهضر فيها هي. اغسل هادو في زوج. بابا هضر مع مراد، راني خدام انا. ما كانش خدمة واش ندير؟ تحت ال couverture bien sûr ما تلقاش. شوف والله غير غدوه نوضك مع باباك وخوك، سمعت؟ وين نروح؟ لا لا، دائما يقول لي في هذا الكلام، نهار كامل هو برا وكي يقولوا نوض خرج يقول لي ما عندي وين نروح. اسمع، هالطبيعه نحيا لك، سمعت؟ يما كي نخرج على 6:30 تاع الصباح ولا على 12 تاع النهار كيف كيف. Non ماشي كيف كيف. بدانا ثاني. سبحان الله وبحمدك، كي العشوه كي الصباح. الصباح الهوا نقي. كتشوف بنادم كيفاش يتنفس نشوى يا. يا لو كان نقدر نخرج نحوس على 6 تاع الصباح. ديري ربحتها انت ثاني تدوري تروقي. هاي شيء انت اللون، جربي تشوفي. روحي روحي طلعي على الطوموبيل، روحي. ما عليه، مراد يجوز الصبيحه ديالو كالعادة في الفراش، ولا لا زينب تجوزها في غسيل المواعن وغسيل الحوايج والفراش، وتزيد حتى من الفوق تغسلكم التشطشقه ديالكم. والله غير هذه حلوة بصح. ما يرقدش ينوض هكذا، ولا غير نروح نرقد في الطوموبيل ونقول لهم كاع في الحومه باللي حوسوني من الدار. هيا احشم على اصلك، هيا روح تخدم. لو كان جيت تخدم انا زوجنا اخوك. اي ولات لي هذوك. ايه نولي لك. الوقت تقعد عازب؟ يما عندي الوقت. لا لا ما عندكش الوقت، من بعد نهضر مع خواتاتك كي يجيو. عرضتهم باش نديرو فرحه على الكروسه. مليح، انتي تعرسي وحنا نزيرو ال ceinture، والله غير bien هذه. يا بابا مازالو يهضر غير على الماكلة. انتي سكتي؟ لا لا ما نسكتش، واش فاك نعرض خواتاتي؟ اسكتي شوية يا سيدي، اسكتي. سيدي شنو هذا الجواط اللي حصلني ربي فيهم وشنو هذو؟ واش عليه؟ مالفه محكور. هاو بعد عليكم عساس الطوموبيل. هذا الطوموبيل راني نخمم على حاجة. يا ربي واستر يا ربي. مازالها هنا والزنقه معاها حتى الجيران مازالهم. يا تسي ولا نجيك يا عشرة. اوضك تخلوني نهضر ولا لا؟ لا هدري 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 وش بيك؟ صح، مراد يجوز ال permis ويقدر يخدم بالطوموبيل. معليش اش فيها؟ واش بك تمس في القارص؟ مانيش عارف، ونخدم بهذيك الطوموبيل هذيك. Oui monsieur، بهذيك الطوموبيل. ها بالسياسة تفهموا قبل العقل، روحوا واحدة واحدة، خذوا راي والله العظيم خذوا راي. العقل ما بقاش. انا نحب دوك الدراهم يدخلوا لهذا الدار باش نولوا عائلة كيما الناس. مراد يخدم طاكسي. Le taxi دي clandestin ولا واش؟ كيفاه؟ نخدم clandestin وبهذيك الكروسه هذيك؟ هو علاش لا لا، ياك تمشي. المشتري يطلب منك تنقلو ماشي تبربرو يا خويا العزيز. وتعمل فيه مزية. هي بدات. هيا نوض واحد منكم يعطي الكلاب ولا سكت عليا هذه. مين انا عندك كلامي ما يسمعش خلاص في هاد الدار انا. روحي يا بنتي روحي. مراد كونك عاقل وخذ رايي. كيفاش تحبيني نستنى كيما الكافي داخل الكروسه وقتاش يجوا المشتريه؟ واش فيها يا وليدي؟ شوف لو كان تخدم هذه الخدمة هذه كماله نتاعك ما نحبش نشوفها في الحومه هنا. ما علي يا سيدي، يجوز ال permis ويروح من هذه الحومه اللي راك معروف فيها كي البشاغه نتاع زمان. هيا نغضبك والله نكرفس لك ايامك كاع. هذا خلاص والله ما جاتش عيب نكب لك القدرة هذه على راسك، صرفت لك راسك قاعد صرفته. كيفاش هذا باشاق هذا معروف؟ ليه انا كنت بيوع؟ ليه انا بيعت اخوالك في الاساس انا؟ ويا راجل واش قلت لك؟ ما كاين والو سندي تاع زمان هذا ما خلاص امشي كل واحد امشي على الوالد. ما كاين والو سيدي، امشي ديروا واش تحبوا وين تحبوا كيفاش تحبوا، خلاص سيدي ريح. او خلاص بابا والو ما قلت والو ريح. انت اللي ما تاخذش الراية. خلاص يا بابا خلاص روح. شوف شوف ليا شوف والله شوف نرد الطاعة التامة والشاملة في هالدار. خلاص بابا خلاص خلاص. دايرين لي la révolte هنا ولا واش؟ خلاص ريح خلاص. يزيد واحد منكم يزيد يتكلم لي ولا ما ياخذ الراي نتاعي. خلاص خلاص. انا وليت حركة وليت حركة وليت باشاقه وليت مش عارف. خلاص سكتنا صح.